خيرك؟ احسك مشغول وتفكر. راح يجي الراتب واحسب فلوس الناس اللي تطلبني، والله مليت، أمة محمد كلها تطلبني. شلون اصارحك؟ انا اجيت يمك لان محتاجة فلوس منك، تعرف قرب شهر رمضان واريد اشتري زينة فوانيس. صدق تحجين؟ لا تخليني ادق على راسي، انا محتار بالدين وانت تفكرين بالفوانيس. فنديس وينك؟ تعالي. ها عمي قولي. تعرفين ما بقى شي شهر رمضان، راح اقسم الشغل بيناتكن انت وجدرية. انت عليك الفطور وغسل مواعين الفطور، وهي عليها السحور وغسل مواعين السحور وتنظيف البيت. عمه ليش فندس عليها الفطور وغسل مواعين الفطور وانا علي ثلاث شغلات، السحور وغسل مواعين السحور وتنظيف البيت؟ الفطور صعب مو مثل السحور، لو بيض وطماطة لو طماطة بيض. يلا سوون مع هذا الصلح، ما نريد مشاكل، جاء شهر رمضان. يلا وحدة تسلم على الثانية. شنو هاي جديدة المعاهدة؟ انا سامعة بمعاهدة صلح الحديبية. أنا كم مرة قلت لك لا تكنسيني بهاي المكنسة، هاي لا جايفات وأصلا ما تنظف، اكنسي بهاي المكنسة الساعات. عمي قولي يلا، ترى البيت نظيف ويلمع وراحت هاي المكناسة بعد ما حد يستخدمها، هسه كلها مكانس كهربائية. وشنو يعني؟ حتى المكان صار لها موديل، الله يساعدني صار بيها فقرات من انكنس وما حكيت. اشرب الماء وعجل قبل أن يأتي الصباح، اشرب الماء هنيئا إنه ماء مباح، اشرب الماء وعجل انتهى وقت السحور. يلا يا معودة راح يأذن، وين السحور والشاي برد؟ يلا جاية. شنو هذا الشاي مالح؟ شاي ما تعرفون تسوين؟ حتى البيض بيه شكر صاير حلو، منو لاعب بالاعدادات؟ هو سحور بيض وشاي، ما دبرتيهن؟ لو قلت لك طبخة عزيمة شو تسوين؟ آسفة والله ما انتبهت، يا علي تعبانة ودايخة، بنتي ما نامت بالليل. وهسه شلون نظل بدون سحور؟ هذا أول سحور وهيج، الله يستر من الجاي. الحمد لله من اجى شهر رمضان انه بنام براحتي وما اقعد الصبيح، باكر لا تنتين الظهر الا اقعد. عاشت ايدي، شلون طبخ هذا؟ خلي الطباخين يعزون يفتحون انشائية. مرحبا بكم اعزائي المتابعين في برنامج ايش كبرك تصيرين ما تعرفين تطبخين مع الشيف فنجس. فاصل ونواصل. أمت عينها هذا كله طابخته فندس؟ أحسن شي أخرب طبخه، لأن أنا البارحة خربت الأكل بالسحور، وهسه فندس طابخة أشكال وألوان، أكيد راح تعلى علي وتصير أحسن مني. جدرية شنو تسوين؟ ها؟ ما اسوي شي، عاشت ايدك على الاكل كلش طيب. لا تغيرين الموضوع، انا شفتك شلعتي من شعرك وخليتي بالاكل شعراي. مو اني، خاف غيري. حبيبتي الجدرية، أنا موجودة إذا تحتاجين مساعدة وأنت تشلعين بشعرك أنا يمك. خير يا ستار، ايش صاير؟ جهال انت تتعاركن واصواتكن طار على الشارع؟ عمي صايمة وتعبانة وطبخت الفطور وكملته، رحت وأجيت شفت جدرية تريد تخرب الأكل، شلع شعر من عندها وتخلي على الأكل متعمدة. صحيح هذا الكلام جدرية؟ يعني البارحة انت خربت اكل السحور وما ارتاحيتي، ورجعتي هسه تريدين تخربين اكل الفطور؟ انا سامعة الشياطين محبوسة ورمضان، بس انت بعدك موجودة، وهسه يجي زوجك واقول له عليك بعد ما تبقين بالبيت. أذن لو بعده؟ اي يابا اذن. اللهم لك صمنا وعلى رزقك أفطرنا ولصيام غدا نوينا، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عزة، شنو هاي الهوسة؟ منين اجت هاي الماعين؟ شلون راح اغسلها؟ يا ربي كاثر فلوسي مثل ما تكاثر الماعين.